هذا البرق، نسأل الله العافية. عليه بين السيارات. هذا البرقة الله العافية. البرق يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته جل جلاله. ما في شيء ما صار شيء، بس الطرقات بتشهي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الطرقات نزل الضغط. لا شوف هذه كبس الرماد والله بالنعم. بالنعم ما يمشي بالنعم واحدة.
ما يكون في هيك طريق شي بيسهل بيفتح النفس على السواقة. عندي أضوية ما فيه كمان الطريق بيعرف، أو العكس بالعكس، الطريق بيعرف كمان أضوية ما فيه. لا حول ولا قوة إلا بالله. شو السياسة بدها تخرب، الأرض بتقرب ما بدها تخرب. الجراب لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عايش مستعجل.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل.